baby and lady. Salam alaikum al-khout, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous entraînez bien. As me baby, as a title. أنا في هذه la période je suis sensible. مابقيتش ما بزاف في اليوتيوب oui je sais, parce que je suis très focalisé على size and share it baby. نشاف parce que دابا كنشف. Je suis vraiment très concentré sur l'entraînement, sur la diète, la nutrition, sur le programme d'entraînement. À chaque fois je change, à chaque deux semaines, une semaine comme le programme d'entraînement. Donc c'est pour ça que d'aller après quand des vidéos, après quand postuler, ou je m'excuse, d'accord? Inch'Allah, à chaque fois je le dis, mais voilà, je m'excuse. Donc d'ailleurs je vais essayer de faire le Kitman, comme ça vous m'entendez bien j'espère. Voilà. Coucou Haoui. Très bien. Donc, خوتي اليوم نتكلموا ان شاء الله على لي كومبليمون اليمونتير كما كتشوفوا. كومبليمون اليمونتير راه متوفرين بالنسبه للناس اللي باغيين ياخذوا لا ماس، بالنسبه للناس اللي باغيين بروتيين، لا ماس، بروتيين، كرياتين، بي سي ار، بروزيس بيان سور. انا كنجيبو السلعه ديال كاستياخ ولا تاع التطوان de la France. Prozis, ça on va en parler. La BCA, si vous vous rappelez très bien, j'ai fait un sujet de la BCA. J'avais pas. Pour vous montrer, ça c'est 2-1-1. D'accord? La formule ADIA que je prends, que j'ai commencé à prendre bien sûr. Is the board mistake, weight, ce que vous voulez. Donc, le sérieuse masse. D'accord? Sérieuse masse, c'est quoi? La formule dialogue, les ingrédients les faits, ce qu'on y a ياخذو, شكون ما يقدرش ياخذو, شحال تاع الدوزاج, combien de scoops je dois prendre, لمن كيصلاح, باسكو ما كيصلاحش ما يطلش. دونك غادي نتكلم معايا سيريوزمون في 3 دقائق 4 باش ان شاء الله غدا ندير لكم سيجي اخرى على ميتو ماس ولا الميغا ماس 4000. ديال بزاف ديال الناس مساكين باقيين كيعتقدوا ان الميغا ماس كينشف الكلاوي. Ça c'est fou. Ça c'est fou. D'accord? Mais on va pas en parler, on va parler aujourd'hui sur le sérieux mass. كما كتعرفوا كاملين sérieux mass. هاد اللوغو اللي عندي هنايا كوكيز جو بونس. Ouais, cookie and cream, biscuit et crème, biscuit et crème comme j'ai dit. Donc, protéines, 50 grammes de protéines par serving, par portion. Je compte 50 grammes. 252 grammes de carbohydrates. غادي نلقاو 24 غرام تاع الفيتامين مينيرال. باغ كونطخ في لو بانان ولا فريز غادي نلقاو 25 غرام 251 53 غرام تاع لي بروتيين. مي كون تو شونج لو غو كتمشي للشيكولا ولا كوكيز ان كيل ça c'est diminué. Par contre عندنا un autre avantage في لي كالوري. كالوري ما نمشيو على 1250 نمشيو على 1266 بروبورسيون. دونك دراري واحد القضيه بغيت نتكلم لكم عليها. بزاف تاع الناس غالطين كيقول لك الدوزاج اللي كيكون في السيريوز غادي نتبع يعني داك الدوزاج. كما كنعرفوا السيريوز ماس عنده واحد المعلقه نتاعو سكوب هو كبير بزاف كيهز 330 غرام في السكوب. On va parler sur ça. الدوزاج تاع السيريوز ماس 330 غرام بير سيرفينغ دوزاج سكوب. دونك انت ولا انت الا شريت يلا سيريوز ماس ما غاديش تمشي على داك الدوزاج، غادي تاخذ لا موتي ديالو في الصباح ولا موتي نتاعو في الليل. دونك بزاف تاع الدراري كيقولوا لي ناخذو قبل لونطرينمون ومور لونطرينمون. سا روفيان او ميم. انا ملي كنقول لك خذ سكوب في الصباح قسمو على جوج، ياك لا موتي في الصباح ولا موتي في الليل، دونك اوتوماتيكمون انت لونطرينمون تاعك غادي يكون بين جوج هاد الوقت في الوسط. ما مشيوش هذيك ليدي انني خصني ناخذو 30 دقيقه قبل لونطرينمون ونمشي نترين. هذا ماشي بروتين، هذا سي ان غينر. داكوغ؟ تاخذو مع الحليب بيسكو انت باغي لا ماس ولا انت باغي لا ماس باغي تزيد. دونك غادي تاخذو من الفطور ياك نص كوب، هذاك 330 ديفيزي بار 2 هذاك 100 voilà, je suis pas très doué en mathématiciens, mais voilà, 165. Normalement 165 grammes, تاخذها مورا الفطور، 165 grammes مورا العشاء. كي تشرب تاكل مليح تبغي ترقد. دونك ça nous fait 300 grammes par jour. بالنسبة للناس ديبيوتون وما اللي كيليق لهم سيريوز ماس
باسكو كيعاونهم بوغ افوار اون ماس مسكولير. بالنسبه لي زانغريديون اللي فيها خوتي كيما قلت لكم فيه لي كربوهيدرات، فيه لي بروتين، فيه الصوديوم، فيه لي مينيرال، فيتامين مينيرال. لا بي سي ما فيش، لا كرياتين ما فيش. فيه vous avez toutes sortes de vitamines A, E, D, B. يعني فيه فيتامين بزاف، فيه المغنيسيوم، فيه الزنك، فيه الحديد، فيه السكر. ماشي اون غروس كونتيتي داكوغ. السكر اون فادير في 100 غرام فيه 7.8، في 330 غرام فيه 27 26 غرام à peu près comme ça d'accord. Donc c'est une très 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 bonne source بالنسبه للناس اللي هما ضعاف وباغيين يزيدوا كيما قلت لكم الناس اللي هما ديبيتون. ان كومبينيزون ça donne beaucoup de la masse musculaire. Par contre اخوتي يعني من تشوفوا شكون تاع 5 كيلو ولا 6 كيلو ça veut pas dire غيضرب لكم شهرين 3 شهور داكوغ. غيضرب لكم 16 20 باغ اكزومبل سيريوزمون غتلقاو فيه 16 بورسيون ولا 20 بورسيون. on va voir 16 approximativement 16 يعني فيه 16 جوغ 16 نهار كان تاخذ ديك لا كونتيتي اللي قلت لكم عليها. ويقدر تاخذوا نص ديال بورسيون اللي فيها. هاد القضيه كنقولها للدراري صحابي والدراري اللي كيقدروا عليا غير باش الكور تاعكم الجسم تاعكم ينتفع بديك لا بورسيون. باغ اكزومبل خديت انت 330 غرام تاع سيريوز ماس مع الحليب غادي تزيد مي انت ملي غادي تاخذها الكور ديالك ما غاديش ينتفع بها كامله. القضيه راها باينه غادي ياخذ واش راه باغي ياك الشيء اللي شاطلك غادي يرميه ديشي. دونك انت خاصك لافير انت شكون شاريها من شهر 650 ولا 700 درهم فوالا. دونك انت واش غادي دير غادي تاخذ لا موتي د لا بورسيون 165 غرام في النهار غادي تقسم على جوج وغدا 165 غرام وغدا 165 غرام. اي افيك لو طون كتزيد في لا دوز. السيمانه الاولى حتى كتزيد في لا دوز. ما تعطيش الكور تاعك ضرب وحده 330 غرام كوم سا يبا با سون سيرفير. بالنسبه للوقيته نتاعي زينه انا باش كانت في لا بيريود في لا ماس خديت ديجا سيريوز ماس كناخذو بالصباح مورا الفطور كيعطيني الانرجي لي كالوري ا لونغ ديو تاع لا جورني. وفي الليل ملي كنجي الناس كنتعشى كناخذ عاوتاني واحد سكوب تاع 150 غرام تاع لا بودر كنميلونجيه مع الحليب ديمي اون كريمي غتلقاو هنايا ديمي اون كريمي كناخذ مور العشاء كنعس. دونك سي اون تري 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 بون كومبينيزون بور لا ماس داكوغ. مي باغ كونطخ كيما قلت لكم ما فيش لا كرياتين ما فيش. دونك فوالا الناس اللي باغيين سيريوز ماس وعاد دخلوا يترينيو انا كنصحكم تاخذوا سيريوز ماس داكوغ. وخوتي نتمنى السيجي يكون عجبكم ومرحبا بكم في المحل. تهلاو في راسكم. Summer days burn me out, love just brings me down. Cold inside like winter leaves that slowly leave the ground.